بسم الله وعلى بركة الله نبداو نهار اليوم البنات. كما راكم تشوفوا راح نكملوا التحويسه تاعنا تاع الجزائر. هنايا décidينا باش نروحوا للمقام الشهيد وما ندمناش كي رحنا. البلاصة هذه وحدها. شوفوا قد ما راكم تشوفوا في الجمال تاع مقام الشهيد والشي اللي راهو داير به، لكن المتحف هذاك اللي تحته، يعني جاي تحته حاجة اخرى، شعور وحدو يا البنات. راح تحسوا بالوطنيه وراح تحسوا بواحد الاحساس وحدو. شوفوا هذاك الجمال تاع مقام الشهيد. وكاين هنايا les gens يبيعوا في les articles هذوك تاع les souvenirs والحوايج هذو. كاين اللي يبيعوا الماء البارد، كاين اللي يبيعوا لاتاي، كاين كلشي راح تلقاوه هنايا. وهنا المتحف هذا اللي وحده كما قلت لكم، يعني malheureusement ما خلاوناش نصوروا، منعوا التصوير. قلت لكم هنايا الدخلة هذه اللي دخلها والله قسم بالله واحد الاحساس، واش نقول لكم. كاين بزاف les stands هنايا، داروا بلاصة اللي نعتو فيها ما قبل الثوره، بعد الثوره، كل المراحل تاع الثورة كامل ومراحل المقاومة تاع الجزائر كامل داروهم في هذاك المتحف. حاجة يعني اللي خلاتني نحس واحد الاحساس، والله غير الدمعة طاحت لي، خاصة كي نعتو واحد اللقطة تاع شغل داروا مجسم هكا تاع خط تشارلو موريس، وداروا في التلفزيون هذيك اللقطة هذيك كيفاش صرات. قسم بالله يا البنات حسيت الدمعة قلت لكم طاحت لي. هنايا بعد ما خرجنا من المتحف هذاك وتغدينا، نعت لكم les prix تاع البيتزا يعني raisonnables. تغدينا وهبطنا هنايا، بغينا نروحو للحديقة تاع حديقة التجارب، حديقة الحامة. حكمنا التليفريك. شوفوا البنات 5000 تبان لي، بانت لي البلاصة. هبطنا في التليفريك، كل شيء قدام بعضاه. شوفوا راح نوري لكم من التليفريك ندخلوا نمشيو même pas مش حاجة يعني دورة برك، راح نلقاو الحديقة، ومن الحديقة كي نخرجوا من الحديقة راح نلقاو المترو. يعني كي تحبوا تحوسوا وتروحوا للمقام الشهيد راح تخليو تقاريو الطاكسي تاعكم، les parkings كاينين، وراح تحوسوا كيما حبيتوا. هنايا بعد ما هبطنا في التليفريك وتفرجنا في هذه المناظر الخلابه اللي راكم تشوفوا فيهم، يعني روعه كما راكم تشاهدوا. هنا بعد ما خرجنا دخلنا الحديقة اللي قد ما نوصفها لكم قليل. حاجة اخرى، النباتات اللي خلقها ربي كامل فيها. شوفوا هذاك المناظر، واحد المناظر يعني ربي يبارك. حتى هي مقسمينها لعدة أقسام، وكل بلاصة كاين الحديقة الفرنسية، كاين الحديقة الإنجليزية، كاين بزاف بزاف وكبيرة بزاف يا البنات، وقد ما تمشيوها ماكمش راح تكملوها. يعني حنا مشينا même pas ربع تاعها، قد ما مشينا فيها وقد ما حوسنا فيها وبانت لي ما درناش même pas ربع تاعها. يعني كبيرة كبيرة، كي نقول لكم كبيرة. راح تشوفوا اشكال وانواع تاع الشجر. هنا لقينا ال clown يرفه يعني الاولاد الصغار، ولقينا يعني بلايص اللي تقدروا تاكلوا فيهم la crème ولا لاتاي وتشريو الماء، يعني كل شيء متوفر في الحديقة الداخل. حاجة يعني واو. صراحة والله أنا من محبي الطبيعة كما تعرفوني، وحبيتها بزاف بزاف الحديقة هذه، ولو كان صبت راني ريحت فيها بزاف. لكن حبينا نحوسو، حبينا نركبو في المترو، رغم انه يعني احنا بالطاكسي، بصح كما قلت لكم حبيت ندير التجربة هذه، نجرب نركب في المترو. ومن الخرجة تاع الحديقة هذه، من الخرجة هي بعد راح تلقاو المترو. بعد ما حوسنا فيها وشفنا كل كما قلت لكم الشيء، النباتات اللي حبينا نشوفوهم والورود كما راكم تشاهدوا، وتمتعنا بالريحه تاع الورد، والله الريحة هايلة. وكما قلت لكم قد ما حوسناها بانت لي حوسنا يا ربي الربع تاعها كبيرة ما شاء الله، راهي محمية وتحوس فيها ماشي خسارة. بعد ما كملنا كما قلت لكم رحنا في المترو. مع تخرجي من الحديقة هذه، مع تخرجوا تلقاو المترو، و je crois ال billet تاعو حتى هو 5000 ولا، عفوا غلطت، في التليفريك 2000 فرنك البلاصة والمترو 5000 البلاصة هكا. هذا وين تفكرت، la mémoire تاعي شويه. قلت لكم بعد ما خرجنا ورحنا، بعد ما كلينا les glaçons وريحنا، وكما راكم تشوفوا مع ال sorbet والسخانه هذيك لازم هاد الحوايج هذو. تمتعنا بالمناظر. عندهم هنايا واحد الحديقة هكا فيها الحيوانات، مش بزاف لكن المهم فيها بعض الحيوانات كيما الماعز، كيما الحصان. كيما هنايا هبطنا، رانا هابطين في المترو. قلت لكم مع الخرجه تاع الحديقه، مع الخرجه تاع الباب تلقاوه. شرينا les billets ورحنا. حبينا قلت لكم هذه التجربة هذه، ركبنا فيه، وصلنا يفوت على قداه بلاصه. احنا حبينا نروحوا لساحه اول ماي ولا ساحة الشهداء، وكانت يعني تجربة من حديقة التجارب هنا jardin d'essai حتى لساحة أول ماي. والله كانت تجربة هايلة، أنا بصراحة استمتعت فيه، وحاولت أنا نشوفه من الناس اللي نحب نستمتع بكلش. وصلنا ساحة أول ماي ومشينا direct رحنا للقصبة كما راكم تشوفوا. حوسنا فيها bien، و bien sûr لازمنا نشريو الكبدة، الكاسكروت كبدة تاع المعروف في القصبة. كنا تعبانين شوية لكن تستاهل التجربة هذه، تستاهل. هنا هذا ملك الكبدة المعروف في هذه البلاصة هذه خاصة في القصبة. درنا un petit casse-croûte تغدينا وكملنا التحويسة تاعنا. عندهم شغل اسواق هنايا في القصبة كما راكم تشوفوا. وراني جايتكم المسجد كتشاوة اللي يتوسط البلاصة هذه. المسجد هذاك يعني فن وحده كما راكم تشاهدوا فيه، فن يعني شوفوا هذوك النقوش اللي فيه، قد ما تفرجي فيه والله صراحة قد ما تفرجوا فيه قليل. القصبة كما راكم تشوفوا فيها رغم انه الازقة تاعها يعني بالطريقة هذه لكن حاجة نظاف. ومن بعد جينا la pêcherie هنايا بعد ما خرجنا وكملنا تحويسنا في القصبة، كملنا تحويسنا في la pêcherie كما راكم تشوفوا. تمتعنا بالمناظر هذو بالسفن كما راكم تشاهدوا. صراحة البلايص اللي كنت حبيت نروح لهم كامل راني رحت لهم، وان شاء الله نزيد نكمل مرة اخرى نروح البلايص اللي ما رحت لهمش. كملنا التحواس تاعنا ورجعنا في المترو وحكمنا الطاكسي تاعنا وروحنا. نتمنى تستفادوا من الفيديو، وهكذا نكون وصلنا لنهاية التحويسة تاعنا. ان شاء الله يا ربي تكونوا تمتعتوا معايا، ونتلاقاو في فيديو مقبل باذن الله.